it to others. إخواني، إن العالم يعيش في ترقب وفي خوف من المجهول وفي بحث عن الحلول وفي تساؤل دائم: من أنتم وماذا تريدون وماذا تصنعون؟ نحن نجيب ببساطة: نحن مسلمون. مسلمون، ما معنى كوننا مسلمين؟ الإسلام هو الاستسلام لله سبحانه وتعالى. الإسلام هو السلام الدائم، والله يدعو إلى دار السلام، لا يدعو إلى دار الحرب. الله يدعو إلى دار السلام، واسمه سبحانه وتعالى السلام، ومنه سبحانه وتعالى السلام، وتحية المسلمين السلام. نحن المسلمون. كيف نقدم ثقافة السلام؟ كيف نقدم ثقافة الوسطية التي تحدث عنها الإخوان قبل قليل؟ في الحق كما يقول الحسن البصري رضي الله عنه: إن الإسلام هو وسط بين التقصير وبين الغلو. وكما يقول ابن عطاء رحمه الله تعالى، ويقول ابن عباد أيضا النفسي في شرحه لابن عطاء الله في الحكم: إن النفس دائما مندفعة إلى أحد الطرفين. فهذه طبيعة النفس البشرية، أنها مندفعة إما إلى التشدد وإما إلى الانحلال. لكن الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم واقتفاء آثاره عليه الصلاة والسلام نصا وروحا، وفهم الحقائق والمقاصد الإسلامية، هو الذي يجعل النفس تقف في هذا الوسط الذي هو صعب على النفوس. والمسلمون في الغرب وفي كل مكان يواجهون هذا التحدي، يواجهون تحدي الوسطية. كيف يقفون في الوسط؟ الدواعي كثيرة للتطرف، هذا أمر لا يمكن جهله ولا تجاهله. كل شيء يدعو إلى التطرف. الظلم يدعو إلى التطرف، العدوان يدعو إلى التطرف، لكن مع ذلك عليك أن تظل دائما وسطيا. فالله سبحانه وتعالى يقول بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ويقول للنبي صلى الله عليه وسلم وهو في علاقته مع قريش، وهم الذين يعادونه وأخرجوه من داره، يقول: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويقول المفسرون: هذه الآية نزلت في التعاون على عدم هتك حرمة الحرم. فالنبي صلى الله عليه وسلم رجع في صلح الحديبية، رجع دون أن يطوف بالبيت حتى يحترم الحرم، حتى يحقن الدماء. فهذا التعاون، تعاونوا على البر والتقوى. حتى مع غير المسلمين يجب أن تتعاون معهم على ما ينفع الناس، على ما يؤدي إلى البر، لأن البر هو أصل علاقتنا مع الآخر، ما لم يحدث ما يؤدي إلى انحراف هذه العلاقة. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. يقول القاضي أبو بكر من العربي رحمه الله تعالى، وكذلك ابن عطية في تفسيره: هذه الآية محكمة عند جمهور المفسرين. آية محكمة أي ليست منسوخة، أي لم تنسخ بآيات السيف كما قال بعض المفسرين وهم القلة. فالبر هو غاية الإحسان وغاية الإكرام. وتقسطوا إليهم أي تكونوا عادلين كما يقوله المفسرون. لكن القاضي أبو بكر من العربي
أبا بكر بن العربي يقول تقسطوا إليهم أي تعطوهم قسطا من أموالكم في مقابل ذلك الإحسان. أما القسط وهو العدل فهو مطلوب حتى مع المحارب، مع الذي يحاربك، أن تكون عادلا معه. إذا كانت هناك اعتداءات، سب وشتم واعتداء على الدين، وهذا قد وعدنا به. يقول الله سبحانه وتعالى لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. إذن علينا بعزم الأمور وهو الصبر. إذن حتى ولو كان ذلك فإنه مطلوب منك دائما أن تظل في تلك الوسطية، ألا تعامل الناس بتلك الأخلاق التي ليست من خلق الإسلام. Brothers and sisters, the world today is living in an immense amount of anxiety, and some of it is directed towards us. The question that is being put to us is, who are we? What do we want? What are we going to do? And our answer to that question is that we're Muslims. And we have to ask ourselves, then, what is Islam? Islam is a state of resignation towards your Lord. It's a state of submission to Allah subhanahu wa ta'ala. The Quran tells us that Allah calls or invites to the abode of peace. The word peace itself, as-salam, is one of the names of Allah. The greeting that we have amongst ourselves is peace. And so this is a question that we have to ask ourselves, is how can we introduce a culture of peace? Hassan al-Basri, the early scholar and well-known tabi'i, he was a follower of the Sahaba, he said that Islam is between the extreme of neglect and the extreme of excess. That these are both extremes, and Islam was between the two. Ibn Abbad al-Rundi Ibn Abbad al-Nifzi said that the soul inclines towards extremism in both guidance and in error. So it's part of the nature of the soul to incline towards extremism. Now the way out of that is to understand what are the aims and purposes of the sacred law. What are the aims and purposes of Islam itself? And moderation is something that prevents a human being from falling into this extremism. And therefore it's demanded of the Muslim that they be moderate by nature, but conditions invite to extremism. Oppression invites to extremism. Aggression invites to extremism. These things that happen in the world are things that happen that cause people to respond in certain ways. But that does not, even though that invitation is there to go to an extreme, there has to be a constraint on the soul that prevents the soul from doing so. And this is why the Quran tells us, do not allow the hatred of a people to cause you to transgress. Be people of justice, because that is closer to piety with Allah. Also, the Quran says, ta'awanu, or work together, cooperate in righteousness and in godliness, and do not cooperate in sinfulness and in aggression. And this verse was revealed at Sulh al-Hudaybiyah, in which the Prophet ﷺ, in order to prevent a civil strife from breaking out in the sanctuary, the Prophet ﷺ actually compromised and chose not to enforce or impose upon the polytheists of Mecca his entrance into the sanctuary, even though they came to fulfill the lesser pilgrimage, the sacred rites. But the verse was revealed telling the Prophet that it was a good thing that he did, because they were working to preserve the sanctity
of the holy places, and that was a good thing.